أخرى. يظهر أمامنا طالب من الجامعة منتسب بالنادي العربي محمد مدثر، فليتقدم مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد ومن والاه. أيها الإخوة في الله، إني أتشرف في هذه الحفلة الطيبة أن أتحدث إليكم حول موضوع اللغة العربية، فاللغات كلها سواسية في أداء دورها المطلوب، أية لغة كانت، إنجليزية أو عربية، أردية أو هندية، فرنسية أو فارسية، وما عداها من اللغات العالمية والمحلية التي يتكلم بهما ملايين رجل. كل لغة في لغات العالم من آلاء الرحمن وآياته التي بين بقوله واختلاف ألسنتكم، ولكن اللغة التي نطق بها النبي الكريم ونطق بها أصحابه والرجال السالكون على درب الصلاح والصدق والتقوى والورع، والتي نزل فيها القرآن، والتي تفوق جميع لغات العالم، وهي لغة سيد الأنام، فهي سيد اللغات، وهي لغة القرآن ولغة أهل الجنان، وهي لغة القبور. فما يسأل ملك في قبر أحدكم إلا بهذه العربية، فالملك يقول من ربك وما دينك ومن نبيك، ثم الله تعالى في الحشر يوم القيامة لا يسأل أحدا إلا بالعربية. ونهاية نتذكر أن الله جل وعلا ضمن حفظها فقال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهذه الآية تدل على أنه لا يتمكن أحد إلى يوم الدين أن يبدل وينسخ هذه الكلمة القرآنية. أيها الأحباب، ألتمس منكم أن تتسارعوا إلى تعلم هذه اللغة الفصحى المباركة من أساتذتكم الأجلاء، سيساعدكم الله ويعينكم إن شاء الله تعالى. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.